بنجلاديش بلد اتعودنا دايما اننا نسمع عنها الاخبار السلبيه من كوارث طبيعيه وزلازل وفيضانات وحرائق، الا انه في بعض المعلومات والحقائق اللي ما نعرفهاش عن البلد اللي بيقع في الجنوب الشرقي من القاره الاسيويه، وبيبلغ تعداد سكانها حوالي 165 مليون نسمه. خلال القرن الماضي كانت بنجلاديش بتعاني من الفقر والمجاعة، وصنفت عالميا من الدول الأكثر فقرا على مستوى العالم. البلد الآسيوي واللي محرومة من الثروات الطبيعية اللهم إلا الموارد المائية، استطاعت وخلال العشرة أعوام الماضية إنها تحقق نمو اقتصادي وصف بالمعجزة الاقتصادية. أفضل قصة نمو اقتصادي خلال العشرة أعوام الماضية بطلها هم عموم الشعب من الفقراء. ليه بنقول عموم الشعب من الفقراء هم أبطال القصة دي؟ لأنه بالوقوف على تلك التجربة لهذا البلد اللي آخذ بالنمو، هنجد أن الاستثمارات في القطاع الخاص واللي دعمتها الحكومة ومنظمات المجتمع المدني هي اللي بتقف بشكل كبير وراء النمو الاقتصادي، لدرجة أننا بقينا نسمع عن أفكار اقتصادية ما كناش نسمع عنها من قبل، زي جرامين بنك، أو بالبنغالية بنك القرية اللي بقى يعرف ببنك الفقراء، واللي أسسه البروفيسور محمد يونس الحاصل على جائزة نوبل عام 1976 بقرض بلغ 26 دولار فقط، وهو أول بنك على مستوى العالم بيتعامل فقط مع الفقراء بدون أي ضمانات مالية حتى يمكنهم من إن هم يؤسسوا مشاريع صغيرة بتدر عليهم دخل. لما سئل الدكتور محمد يونس عن أصل الفكرة، أكد أنه عام 1974 بينما كانت البلد بتعاني من مجاعة وفقر وملايين السكان بيصارعوا من أجل البقاء، كان هو داخل الجامعة بيقدم نظريات اقتصادية معقدة، وفي مرة من المرات فكر إن هو يروح يزور بعض القرى الفقيرة، وقابل هناك سيدة بتعمل منتجات يدوية من الخيزران علشان بالكاد تحاول تأمن لنفسها 8 وجبتين يوميا، وده اللي بيدفعها إنها تقترض من بعض التجار اللي بياخدوا منها أغلب الفلوس اللي هي بتكسبها. الدكتور محمد يونس لما سمع قصتها اضطر ان هو يقابل مجموعة من الفقراء، وجد ان هم بيتعاملوا مع التجار المرابين اللي بيسيطروا على اغلب المكسب اللي بيكسبوه، ومن هنا بدأ يقرض الفلاحين في القرية، لكن الموضوع كان محتاج شوية تنظيم، وده اللي خلى الدكتور محمد يونس يفكر في مؤسسة مصرفية تتعامل مع الفقراء لكن بدون أي ضمانات مالية. في البداية قابل مجموعة من العراقيل لرفض مصرف بنجلاديش الرسمي التعامل مع الفقراء بصورة مباشرة، وده الأمر اللي دفع الدكتور محمد يونس إنه يكون وسيط ما بين مؤسسة بنجلاديش المصرفية الرسمية وما بين هؤلاء الفقراء، إلى عام 1983 إلى أن أصبح هناك مصرف مستقل يتعامل فقط مع الفقراء بدون أي ضمانات مالية، وأصبح بيعرف بجرامين بنك أو بنك القرية. فيما بعد في تسعينيات القرن الماضي البنك ده لقى دعم كبير من الحكومة، واستطاع ان هو يقرض ملايين الفقراء مليارات الدولارات بمعدل استرداد وصل حوالي 96%. المقترضين أصبح ليهم أسهم داخل البنك، إضافة إلى أن الدكتور محمد يونس طلب من المقرضين أن هم يضعوا مدخراتهم داخل البنك حتى يتمكن من إقراض مزيد من الفقراء، إضافة إلى المشاريع الاقتصادية اللي أصبح بيقوم بها البنك داخل بعض القرى الفقيرة. بحلول عام 1998 أصبح البنك بيدخر 100 مليون دولار. بالمناسبة المشروع ده أصبح من أهم مشاريع مناهضة الفقر على مستوى العالم. بتلك الطريقة ومن خلال دعم الحكومة المتواصل لقطاع الصناعة والمشروعات اليدوية، انتعش القطاع الصناعي وساهم في الإنتاج المحلي بقيمة وصلت 19% عام 2018، وساهم في الصادرات الخاصة ببنجلاديش في نفس العام بقيمة وصلت 97%. 80% من الصادرات كان من نصيب قطاع المنسوجات، وبكده احتلت بنجلاديش المرتبة الثانية بعد الصين على مستوى العالم من خلال صادرات الملابس اللي قدرت قيمتها عام 2018 ب 28 مليار دولار. برضو هنا بصمة الست كانت واضحة في صناعة المنسوجات اللي بيعمل فيها 4.5 مليون عامل،
3 مليون منهم كانوا من السيدات. نجحت بنجلاديش إنها تطور نفسها صناعياً وبدأ اقتصادها ينمو، وده اللي جذب المستثمر الأجنبي، وبلغت الاستثمارات الأجنبية في عام 2018 3 مليارات دولار. في عام 1991 نسبة الفقر ما بين المواطنين كانت 44%، في عام 2016 بلغت النسبة 14% فقط. البنك الدولي بيؤكد أن بنجلاديش حققت في خلال 10 أعوام طفرة اقتصادية هائلة لم تحققها أي دولة أخرى، متوقعة أن يقفز اقتصاد بنجلاديش من 2018 إلى 2030 16 نقطة إضافية، وهو المعدل الأعلى بين الدول، مع توقعات أن يحل عام 2030 ويكون اقتصاد بنجلاديش يقدر بحوالي 700 مليار دولار مقارنة ب 300 مليار دولار حاليا، وده بالاعتماد الذاتي مش على القروض، إنما على مواطن كان بيعيش تحت خط الفقر محروم من أغلب أساسيات الحياة.